الحمد لله أوصى بتقواه وحسن عبادته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أمره ربه فقال: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اتقوا الله عباد الله، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. أيها الإخوان، إذا حسنت أخلاق الإنسان كثر محبوه وقل معادوه، فسهلت عليه الأمور الصعاب، ولانت له القلوب الغضاب، ونبتت على جوارحه المحاب، وسال لسانه بكل ما لذا وطاب. ونبتت على جوارحه المحاب، وسال لسانه بكل ما لذا وطاب. فحسن الخلق ذهب بخيري الدنيا والآخرة. قال صلى الله عليه وسلم: أنا زعيم ببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه، وإن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا، وأكمل المؤمنين أحاسنهم أخلاقا. وإن المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة قائم الليل وصائم النهار. وأكثر ما يدخل الجنة تقوى الله وحسن الخلق. قيل لابن المبارك رحمه الله تعالى: اجمع لنا حسن الخلق في كلمة واحدة. قال: ترك الغضب. قال الشاعر: ليست الأحلام في حال الرضا، إنما الأحلام في حال الغضب. أيها الإخوان، اللهم اسلك بنا مسلك الصادقين الأبرار، وألحقنا بعبادك المصطفين الأخيار، وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول ما سمعتم واستغفر الله فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.